présentation du premier client du Lim Gallery. سيداتي مدراء العائلة الصحفية قطاعنا قطاع التعليم العالي والبحث العلمي سواء من لها دور أساسي هي فقط أردنا اليوم أن نوبتنا الصغيرة نشارك في إطار إيضاح وتهيئة الساحل الفائدة واستخلاص ثغرة وهي الطالب ما كانش يتمكن في المكتبات وخاصة مدرسته. الفكرة تاع المكتبة الرقمية وذلك في غضون تاع المرحلة تاع كورونا. الوغ وين وزارة التعليم العالي والبحث العلمي قالت لنا بلي لازم نديروا النظام الهجين بين الحضور الإجباري مع الدراسة عن بعد. شفنا باللي الطلاب ما كانش عندهم الحظ انه يجوا يديروا الاعاره الداخليه ولا الخارجيه للكتب. شفنا من الضروري انه لازم تكون عندنا مكتبه رقميه، ولذلك هذه من اهم الاسباب اللي خلاتنا نتبناو هذه التقنيه، وذلك يعني باش نسمحوا لكامل الطلاب لتسهيل فوالا اتاحه المعلومات عبر هذا الموقع الالكتروني. اليوم المدرسه الوطنيه العليا لعلوم البحر وتهيئة الساحل نظمت يوم تحسيسي وورشة تكوينية لفائدة مدراء المكتبات الجامعية المتواجدة في منطقة الوسط، ونحن في صدى تنظيم نفس الشيء لفائدة مؤسسات منطقة الشرق الغرب والجنوب. نحن أردنا أن نتقاسم هذه المبادرة الأولى، حقيقة الأولى اللي اندارت في الجزائر، نتقاسم معها باش القطاع تاعنا تكون له الفائدة تكون على الطالب بطريقة عامة.